شكرا للدكتور فوزي خليل، ومع الشاعر محمد عبد الحميد المصري والشهرة المتعارف بها حميد المصري فليتفضل. في البداية بنشكر صاحب الصالون وبنعرف له بالفضل في لم المجموعة الجميلة ديت. ما سأقوله جزء من قصيدة طويلة لم تكتمل بعد، وفيها نوع من التجريب برضه يعني كده. وهذا المقطع الموجود حاليا بعنوان اقتلاع إلى كل السواعد الفتية وإلى كل جذر أصابه العطم. يا إخوتي قيد الوجع في أفق دلتان الحزين، ما كل حق مستلب يهدى بليل بابتسامة، ما كل حق منتهب يأتي على بر السلامة. يا إخوتي قيد الوجع والقمح ناي مستكين، ما كل حق ضاع في ليل القرى يشرى ولكن ينتزع، ليس سوى أن ينتزع. قالت عجوز تحترف ضرب الودع، ماذا أقول لفتية كان اجتماعهم شيع، ليس سوى أن يقتلع. ذلك المسخ الذي ضلل المدينة واستباح خبزها واستثار الهلع، ذلك الغيم الذي كان ممطرا وبرقه الآن خلبا، ذلك الغيم الذي كان ممطرا وبرقه الآن خلبا، حرق النخيل جهالة واستجلب الفزع، ذلك السيف الذي كان باترا ولم يزل لكل برعم طلع، ذاك العتي الذي كان يافعا يعرف البر قلبه والفضاء نسره، ولا يستكين للجزع، ليس له إن أردنا الحياة والجرح ملح يتسع، ليس سوى أن يقتلع. يا إخوتي والعمر يزري بالورع، هل يعطي ليلا ما منع، هل يجدي وصل من قطع، ليس سوى يا ذا الذي جعلتنا نجرع الموت، هذا الذي لا يريد الدهر عنه حولا، والموت أسباب وللموت جرع، كورس أسباب للموت الآن مختلفات. الموت فداء للأوطان، موت بكوارث كونية سيلا كانت أو زلزالا أو فيضان، الموت فداء للفسدة ولصوص المال والحيتان، حرقا بتيتروهات، كبدا بالفيروسات، عطشا ببلاد للنيل تغني وبحيرات، ورما بالسرطانات، فقدا بشواطئ مغتربة، غرقا بالعبارات، فشلا بالكلياوات، عجنا شويا كيف تشاء بقطارات، غصبا باستفتاءات، ذلا بمعونات، ضربا بالهراوات، كمدا بالزنزانات، فاختر كيف تموت بأزهى عصور الحريات، ليس سوى كي نكسر كأس الموت، والموت أسباب وللموت جرع، ليس سوى أن تقتلع، ليس سوى لا دور للكلام، خرج المارد من قمقمه والدرام دلع، ليس سوى أن تقتلع، ليس سوى أن تقتلع. أحسنت.